ناديت زهور الريحان وغطاء الرحمة عنواني، وبقلب يخفق إيمانا إخلاصا حبا وتفاني. بالرحمة هلت أطيافا تدعو لجميل الإحسان. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. نقوم بتجهيز وجبات إطعام ليتم توزيعها في مدن وبلدات الغوطة الشرقية المحاصرة على أهلنا المحاصرين في الملاجئ والأقبية ضمن حملة إغاثة الغوطة بتبرع كريم من الأخ الفاضل حمد الصالح عن طريق فريق غطاء الرحمة التطوعي بإشراف جمعية السلام للأعمال الإنسانية والخيرية. أسأل الله تعالى أن يفرج همكم وأن لا يصيبكم مثل ما أصاب إخوانكم في أرض الشام، فالحاجة كبيرة والجرح كبير والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. 10 مارس 2018. وستعلو بين الأكوان. ناديت زهور الريحان وغطاء الرحمة عنواني، وبقلب يخفق إيمانا إخلاصا حبا وتفاني. في سنة أحمد قدوتنا وبهدي كتاب الرحمن ليعم المرضى والمصابين هون بالملاجئ. زهور الريحان وغطاء الرحمة عنواني، وبقلب يخفق إيمانا إخلاصا حبا وتفاني.